ردًا على سؤال أحد المتابعين اللي يقول: ليش أنت تحذّر من الأعشاب وإيش الفرق بينها وبين الأدوية؟ أنا وعدته طبعًا مشكورًا، أول شيء أشكره على التعليق، ووعدته إنه يكون الرد عن طريق بوست. الأدوية عندما يتم تطبيقها أول شيء تُجرّب في معامل وتُجرّب على حيوانات، أكرمكم الله فئران، حيوانات متعددة، فئران تجارب ما إلى ذلك، حيوانات قريبة من تشكيلة البشر ويتم دراستها، ثم تعطى لأشخاص متطوعون أو في طور الدراسة في مكان ما، وجزء ينعطوا نسميه بلاسيبو، ينعطوا أدوية وهمية مثلًا ماء وشيء خلطات معينة عادية، وجزء ينعطوا الأدوية هذه ويقاسوا مختبرات، ومع ذلك تتغير التوصيات وتتوقف بعض الأدوية وتطلع النتائج على الأقل 10 سنوات فأكثر، 20 سنة، ثم يتم أحيانا حظر دواء معين ويتم استبديله إلى دواء آخر وهكذا. لكن الأعشاب على كم عددهم اللي درست الأعشاب هذه عليهم، سواء للسكري، للضغط، للقلب، للسرطان، للغدة الدرقية، لتكيس المبيض وغيرها من الأشياء. كم الأشخاص، كم كانت أعمارهم، كم عددهم، شو هي الدراسات الموجودة، شو طلعت النتائج اللي فيها، كم كانت الجرعة، شو كانت السمية اللي موجودة في الدواء، طيب شو المكونات الفعالة في هذه المادة، وكثير من الأشياء والأسئلة اللي يجب أن تعرف وهي مجهولة عند الأخذ بالأعشاب. فلذلك ليش نقول نحن لا تروحوا لشيء مجهول وتتركوا شيء معلوم مثل دواء المستشفيات. دواء المستشفى معلوم الجرعة، معلوم السمية، معلوم المضاعفات، معلوم الفئة، معلوم المادة الفعالة، بينما الأعشاب كل شيء مجهول فيها والدراسات فيها جدا قليلة، وناهيك عن أشياء كثيرة اللي هي التلوث اللي يحصل، إنه يكون أحيانا ما في قفازات، ما تعرف الوضع اللي عبئت فيه هذه الأعشاب، غسلت ما غسلت، في تعقيم ما في تعقيم، غالبا هذه الأشياء مش موجودة. فليش نحن نترك أشياء معلومة ونروح لأشياء مجهولة ونغامر بصحتنا وبحياتنا وأشياء ليست مثبتة ونترك الأشياء المثبتة؟ فالنصيحة اللي أوجهها، فرق كبير بين الأعشاب المجهولة وبين علاج المستشفيات. هنا أمور واضحة وهنا أشياء غالبا مجهولة، إلا إذا كان تمت دراستها عبر الجهات الرسمية وتم إخراج تصريح، ساعتها بيكون كل شيء واضح حالة حال الأدوية.